كريستيانو، لا يظل بالك على الريال، موجود مبابي. زيدان، اعتزلت لكن موجودة نسخه منك بريال مدريد، بيلينغهام. مارسيلو، لا تهتم ولا تدير بال، موجود كاريراس. توني كروس، رقمك بخير، وفالفيردي افضل من حمل رقم 8 من بعد برشلونة. افضل مباراة وامتع مباراة الريال مدريد بهذا الموسم، بعد 11 جولة صار الفرق 8. خرب عراضكم الباير، سووها بلعبه واحدة. اما كيليان مبابي ما يوصفك الكلام، الحذاء الذهبية اللي استلمتها قطعتها على راس شكو واحد انتقدك. ولك ب 11 مباراة بالدوري مسجل 13، وبثلاث لعبات بالابطال مسجل 6، 19 هدف عندك ب 14 مباراة. كارثي انت وخارق، والله خايف على ارقام كريستيانو. شنو انت من يا عالم؟ اما كاريراس، تركض بهاي الخفة وتسجل هدف عالمي، كل هذا ولامين يامال بجيبك حتى ما مثقلك، يا عظيم يا خليفة مارسيلو. اما البرشلوني، ايش عندك سهران؟ ما تناوشت لحذاء كليان؟ لا تخاف لا تخاف، اقطعها على راس يامال ابن الدور الاوروبي.